بلاد المليون ونصف المليون شهيد، يا عجبا يعطوك الماء بالتربولات نهار بنهار. ارواحوا نقول لكم، غادي نشري حجره تاع الصم نتيمم بها كل يوم، كل يوم حجره كبيرة ندوش بها، هي نيمم قوايمي تبرادي. ما تحشموش، رانا صابرين لكم، عايشين في افريقيا وقلنا معليش الحمد لله. الكورونا جات وقلنا حاجة من عند ربي ومعليش. الانترنت بالتربولات كالسلحفات وقلنا معليش. الماء يا عجبها تعطوهن بالتربولات والصنان والصيف. اللي ماتوا بالكورونا الله يرحمهم، واللي راهم جايين يموتوا بريحه الصنان شنقول لكم؟ ربي يقدركم وربي يكون معاكم. هاو كيفاه هذه عيشه عايشينها؟ والله الكلاب راهم عايشين خير، رانا عايشين في بلادنا في الغمة والغبينه، وزدتونا نتوما الهم تاع الماء. حجيانا ها طلقوا لنا الماء، شو هذه الطبيعة تاع نهار بنهار تعطوه لنا بالتربولات؟ ابن عمي راكم معذبيننا نتوما في الدنيا قبل ما نروحوا عند ربي، خافوا ربي. ايه اروحوا نقول لكم، كاين شي عباد راهم يدوشوا كل يوم ويريحوا، فما ادراك هذاك اللي ما يدوش غير خطره في الشهر، خطره في الشهر. وابن عمي معلي قطعوا الماء، معلي قطعوا الماء، يضل يدور في هذا الزينان في هذه السخانه، يدور البيس الطاكسيات، يمشي هال marché هالحوانت. يا ونقول لكم نبصم لكم بالعشرة يدخل للمقبره الميت. رانا نشربوا حاشاك في les égouts، حاشاك في les égouts. ما عندنا ماء، ما عندنا طريق، ما عندنا وين نلعبوا ولادنا. اغلبية الاوقات اذا كان طاحت شوية شتا برك ما نقدرش نجي للجامع، ما نجامش طيح. الماء حنايا راه يجينا خطره في ال8 ايام في الشتاء، وفي الصيف خطره في ال15 jours. هيدا manège ولا جنينة الذراري يلعبوا، ما عندنا والو. الطرق الرئيسية في حالة كارثية، شتاء صيفا، غير صالحة لكلش. الاناره ما كاش، الطريق ما تصلحش. ماذا بينا الامن ثانيك، نديمونديو الامن خويا. احنا عندنا مدرسة فيها 1020 طالب، يا هل ترى 1020 طالب يقدر التلميذ يستوعب؟ ال primaire فيه 1300 تلميذ، ال CEM فيه 850 تلميذ. مدرسة ما عطاونا، مش دايرين كامل المواد، الاكتظاظ، ولينا نقراو غير نص نهار. أنا نعاني معاناة كبيرة، معاناة أشد معاناة هنايا، تهميش حقيقي. احنا منسيين هنا، قلت لك البقعة هذه نطالبوا بحقوقنا، يجوا يشوفوا فينا. ما عندنا والو، ما عندنا والو، احنا هنايا احنا موتى. إذا اليوم مشاهدينا الأفاضل نحن متواجدون بحي العبازيز، بلدية بوقرة، ولاية البليدة. صدق أو لا تصدق، أقسم لك بالله العظيم، هذه والله ماني نكذب عليها ولا نزيد فيها. في الجزائر يا خوتي، اقسم بالله السيد راح يلعب بالكرة، راح يلعب بالبالون مع ولاد حومته، راح يلعب بالبالون من هكا، ايا كي لعب مسكين هذاك الطفل طلع للدار باش يدوش، دخل دوش كمل ال citerne تاع الماء. نهار اللي خرج يا ودي ناضت قيرة مع باباه، كملت لنا ال citerne منا ملي. المهم دا ذاك النهار اكحل اكحل على ذاك الطفل. واش يدير باباه؟ اقسم بالله يا خاوتي راح شكا به، راح شكا به عند الجدرميه. كي دخل عند الجدرميه واش قال لهم؟ قال لهم كيف هذا يدير لي شيكور انا في الدار، قال لهم يروح يلعب بالبالون ومن بعد يجي يدوش لي في الدار. اقسم بالله يا خاوتي في الجزائر، في الجزائر. طوابير يومية لا تنقطع عبر مختلف نقاط بيع حليب الأكياس، مشاهد باتت مألوفة جعلت المواطن محتارا في رحلة بحث دائمة عن كيس حليب واحد. شوفوا الحالة اللي رانا واصلينها، تنوض على 6 تاع الصباح باش تجيب des dossiers، باش des dossiers تنوض على 6 تاع الصباح. شنقولوا كاع الولايات راهم فيهم، غير وهران ما فيهاش، ما عرفناش كاين. والله غير عايد تنوض على 6 باش تدي bidon زيت. وين رانا رايحين؟ نطلب من السلطة الجزائرية هذا اللي راهم دايرين المضاربة وهذا تعطيهم الردع. خويا كيما درتو شحال الحليب ديروا الزيت، الحليب ما كاش، الزيت ما كاش، وين رانا غاديين؟ وين؟ ضرب واحد باش يفكر يروح يدي صوالحه ويخدم ولا يروح يملك الخدمة ويزيد يروح يدي bidon زيت، كاين اللي ما لحقش. والله شنو نقولوا؟ غادي يقولوا حسبي الله ونعم الوكيل، عندكم كولا كراهي. وين رانا غاديين؟ لا بزاف والله الا ضريتونا بزاف، ساعة ما نضرينا تاع بصح، صاي توشينا وما قديناش. برحمة الوالدين قلبوا لنا زيت الحليب، خلونا نعيشوا بقية شوية في حياتنا، خلونا ندمروا فيها. دروك حنا نموتوا حيين. لا وين رانا غاديين؟ بزاف والله الا بزاف. الكوكولا قد وين رانا غاديين؟ على bidon زيت يشرب البنادم هكا. لا خويا، اش غادي نقول لكم؟ تحيا الجزائر، الله يرحم الشهداء ولا يخلينا دولتنا في كتافنا. هذا اللي قد نقوله. هيا روح هاي. بعد مجهود كبير وشاق جبنا شكارة حليب. با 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 با، ندوزو شكار حليب. هذا هو الانسان اللي كتقراو عليه يا بات القرايه، واخا نتوما ما قريتو حتى وزه. الانسان اللي ما عندش طاسيلة تم الطموح، عايش هكاك، كياكل وكيشرب وكيمشي للطواليت، ما تيفكرش. جيت البارح ما كاه، زدت جيت في الليل ما كاش، جيت الصباح من 7:30 وانا هنا، راح نموت وانا واقف. انا بغيت غنعرف شكون اللي سكنكم وعيشكم هاد عيش الدبانه في البطانه وانتم صابرين. عرفتش منين كتجيبوا دينكم هاد قلة النفس؟ عايشين وسط الجحيم، الجفاف، ما عندش بوكم قطرة ديال الماء وساكتين، ما كاينش مشكل، غير التصفاق والرش الفرحه. وخرجت عندكم باش نختار منكم شي عبد من العبيد مشرط الحناك يبين لي وجوه ديالكم في المرايه. كرمتو لا لاصق لكم الجلده.